أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. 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 الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. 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 Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. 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 Maliki
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم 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 صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاشق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا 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 وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر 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 إنا أعطيناك إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر
الكوثر إنا أعطيناك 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 الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل لهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم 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 بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله حفظ من الله بسم الله قوة من الله بسم الله السلام من الله بسم الله حفظ من الله بسم الله قوة من الله
quwwatun min Allah. Bismillahissalamun min Allah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samaa wa huwas samiul alim. Wa qad khaba man hamala dhulma wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hamim. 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 Summum bukmun umyun fahum. Summum bukmun umyun fahum. Summum bukmun umyun fahum. Summum bukmun umyun fahum. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Summum bukmun umyun fahum la yubsirun. Summum bukmun umyun fahum la yafqahun. Summun bukmun umyun fahum la yatakallamun. Salamun qawlan min rabbir rahim. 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 Allahumma inni as'aluka li wa lahum min khairika bi khairika alladhi la yamlikuhu. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi ibadika wa iyadika wa jawarika wa amalika wa hizbika wa kanafika min syarri kulli syaitan wa sultan wa insin wa janin wa baghin wa hasidin wa sabuin wa ayatin wa aqrabin min syarri kulli dabbah anta akhir
بنشيتها إن ربي على صراط مستقيم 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 اللهم اجعل كل ما أصابنا من سوء من الحديد والسلاح والضروب والبنادق والقنابل وجميع آلة الأعداء الحاسدين الظالمين والمفسدين والكافرين ومن المنافقين ثبتنا بلا إله إلا الله هو حسبي ثبتنا بلا إله إلا الله هو حسبي ثبتنا لا إله إلا الله هو حسبي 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 من لم يزل حسبي من لم يزل حسبي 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 من لم يزل حسبي حسبي الله حسبي الله من لم يزل حسبي حسبي الله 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 يا الله يا الله حسبي الله يا الله يا الله يا الله حسبي الله حسبي الله يا الله حسبي الله حسبي الله حسبي يا الله من لم يزل حسبي الله من جميع خلقه إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا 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 حجابا مستورا
أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولو على أدبارهم نفورا فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم صلى الله على محمد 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 لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت وبها نعيش إن شاء الله من العاملين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا شاكرين حمدا ذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مجيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمصاحرتنا ولمشايخنا وأساتذتنا ومعلمنا ومربي روحنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا وتلاميذنا وأمراضنا وأضيافنا ومن حضر في مجلسنا ومن أهلهم وإلى جميع أهل قبورنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين وارحمنا بها وارحمهم بها برحمتك يا أرحم الراحمين يا غياث المستغيثين أغثنا أغثنا أغثنا. تقبل دعانا استجب لنا تقبل دعانا استجب لنا وبها إن شاء الله وبها إن شاء الله وبها إن شاء الله إنك مجيب السائلين إنك مجيب السائلين إنك مجيب السائلين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم الفي درجاتنا والفي علياتنا والفي نعمتنا والفي فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اكفنا هم الإذى ونقهم الردى واجعلهم لكل حبيب فدا وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم والغدا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.